فمش عايزك تكون ماقت على حياتك او تكون حاسس ان انت اقل من حد. اوعى تحس بالكلام ده. ليه؟ لان سبحان الله ربنا سبحانه وتعالى خلقنا في المقام الاول عشان نعبده وندخل الجنه. تمام؟ سكه بقى شغلك ونجاحك وان انت تبقى التنين المجنح والكلام ده كله، انت مش مطالب بالكلام ده على فكره. يعني انت مثلا مش هتقف قدام ربنا سبحانه وتعالى ويحاسبك مثلا على ايه، انت ليه ما بقتش افضل بني ادم في الدنيا. مش هيحاسبك على كده. انت ليه ما فتحتش البيزنس بتاعك. طب الكلام ده معناه ان احنا ما نسعاش؟ لا، اسعى طبعا، لان انت هتتحاسب على السعي. ولكن بلاش فكره ان الضغط بتاع المجتمع اللي ضغطك لدرجه انك انت حاسس انك واقع. مش صح. مش صح ان انت تحس انك انت واقع. ليه؟ لان بمنتهى البساطه فكره الوقوع دي في حد ذاتها